رح نبدأ هلأ بإنشاء صفحة About Us. رح أنشأ الفايل. نعطيه التعليمات الأساسية، وما بننسى نضيف اللينك CSS، ومنغير عنوان الصفحة. فينا ندخل عن طريق رابط about.html وبناخد كل شيء. بصفحة الاندكس أو السيرفيسز بناخد الناف بار وسكشن الهيرو اللي هو رح يتكرر معنا بكل الصفحات. رح نقوم بتغيير الصورة، صورة الهيرو. طبعاً رح نغير هون الكلاس، بدل ما نقول Service Hero رح نقول له About Hero مشان نقدر نغير الصورة. ناخد التنسيقات اللي عملناها سابقاً للسيرفيس هيرو نحطها داخل About Hero ونقوم بتغيير الصورة للمسار التالي. ظهرت عنا الصورة هون. انتهينا من سيكشن هيرو. رح ننتقل لسيكشن جديد ورح أعطي كلاس Intro. بداخله رح يكون عنا H2 و P نوضع المحتوى، ومنعطي ال H2 التنسيقات التالية اللي احنا عملناها سابقاً نفسها بالسيرفيسز H2. ونفس الكلام بالنسبة لل P. رح أعطي الانترو P التنسيقات الموجودة سابقاً بالسيرفيسز P يلي هي الفونت سايز والمارجن والكلر. رح أعطي الانترو بادينج 20 بكسل لنبعده عن هامش الصفحة. سيكشن الانترو سيكشن بسيط جدا خلصنا منه. رح ننتقل هلأ لسيكشن جديد وأعطيه كلاس جولز وبداخله كمان H2 و P. وبداخل الجولز رح نعطي منو نيو L و LI. ال LI رح كررها 3 مرات، ورح أروح لل CSS وأعطي التنسيقات التالية لل H2 اللي هي بداخل الجولز. ونفس القصة بالنسبة لل P. بنلاحظ بهي الصفحة تنسيقات ال P وال H2 هي دائماً وحدة، عم نعملها فقط copy paste. ونفس الشيء بالنسبة للبيرنتس الجول أعطيناه padding 20 بكسل. انتهينا من سيكشن الجولز. رح ننتقل لسيكشن جديد نعطيه كلاس what we do وبداخله كمان H2 و P. وكمان بنعمل منو جديد من UL و LI ورح نعطيها نفس التنسيقات الموجودة بالسيكشن الفوق. البيرنت بنعطيه دائما padding 20 بكسل. ونفس القصة بتنطبق على ال H2 وال P. خلصنا من سيكشن what we do. ننتقل لسيكشن جديد اللي هو اسمه team. هالسيكشن رح يكون مختلف قليلاً عن السيكشنز الفوق. رح نعطيه عنوان من H2 meet our team وبداخله كلاس team member. هالديف رح يكون بداخله image H3 و P. ورح حدد مسار الصورة ورح أقوم بتكرار الديف مرتين وغير مسار الصورة. رح أروح للتيم وقول له padding 20 بكسل وديسبلاي فليكس. ورح صغر حجم الصورة شوي. مبدئياً رح أعملها 100 بكسل. منلاحظ عناصر ظهرت بجانب بعض البعض، ولكن meet our team كمان داخلي بتنسيق هاي العناصر وصارت بمحاذاة العناصر، وأنا ما بدي هيك. لذلك فيني إما طلع ال H2 لخارج سيكشن التيم بشكل تصير منفصلة، أو خليها بداخل السيكشن وأعطي للتيم ممبر ديف بيرنت ووضع كل الديف بداخل تيم ممبر جروب. بهالشكل بقدر روح للتيم ممبر جروب وأعطيها ديسبلاي فليكس إلها، بدل ما أعطي ديسبلاي فليكس للتيم اللي هو البيرنت الأساسي. وبالتالي ظهرت عندنا العناصر بمحاذاة بعضها، والعنوان meet our team خارج هذه العناصر. بعطي align items center justify content space between. رح أعطي للتيم member background color اللي هو لون الرمادي
رح أعطي الويدث للإيمج 200 بيكسل بدل 100 بيكسل، والهايت 200 بيكسل كمان. ولحتى تظهر الأبعاد بشكل جميل أكتر رح أعطي الأوبجكت فيت كفر بشكل يتم الحفاظ على نسبة العرض إلى الارتفاع. رح أعطي بوردر راديوس لتدوير الحواف 50% للصورة، وأعطي مارجن ليفت للتيم ممبر 20 بيكسل. تكست ألاين سنتر. طبعاً الصورة حجمها كتير كبير بعد ما أعطيناها البوردر راديوس، لذلك رح قوم بتصغير الويدث والهايت لل100 بيكسل. رح أقوم بتدوير حواف الديف تبع التيم بيرنت اللي هو ظاهر عنا باللون الرمادي، رح أقول له 10 بيكسل، وأعطي مارجن توب للإيمج بشكل تنزل شوي عن التيم ممبر بمقدار 20 بيكسل. طبعاً بنلاحظ هون النص داخل التيم ممبر متلاصق بأبعاد الديف، لذلك رح أعطيه بادينج بمقدار 10 بيكسل لنعطي تباعد للديف. أنا رح أقوم بمضاعفة المحتوى التيم ممبر، رح أعملهم 3 بدل 2 وغير الصور. بيبقى عنا ال H2 داخل التيم، رح أعطيه التنسيقات نفس الموجودة بال H2 السابقة، ومارجن بوتوم 30 بيكسل. طبعاً بيبقى عنا فقط تغيير الصور والنصوص.